طلبتوا مني في التعليقات المخمرية الفازلين النهاردة هعملها معاكم، وطلبتوا مني ان احنا عايزين مقادير ومش عايزين جرامات. هعملها معاكم النهاردة بالمقادير، وهتحصلي على نتيجة مبهرة جدا وتوفري وتدبري في قلب بيتك. هنستخدم نفس المكونات اللي احنا استخدمناها، وهنستخدم الريحة اللي تعجبك. مبدئيا كده هنجيب كوباية كبيرة من المية. انا هعمل معاكي نص وهعمل نص كمان، يعني كوباية مية كبيرة هنحط عليها 4 غطيان من المكون الرئيسي اللي هو أكتا جيل بوليمر. أكتا جيل بوليمر دي المادة اللي احنا هنعمل منها الجزء الأول والرئيسي بتاع المخمرية. بعد كده هنبتدي نعدلها بيدوبك كده ربع معلقة من البوتاسيوم أو من الصودا الكاوية، أو البوتاص باللغة العامية، ونقوم حاطين عليه معلقتين من المية، معلقتين من معلقة الأكل. دوبيهم كويس جدا كده، وهاتي ناخد أول معلقة عافية، يعني خدي معلقة كبيرة بس كده على المحلول الجامد دوت عشان نوصل لدرجة الشفافة. احنا عايزين المكون بتاعنا يكون شفاف زي ما انت شايفة كده، بس احنا طبعا عايزينه فازلين، فبالتالي لسه هنزود له هنا اكتا جيل بوليمر. انا قلتلك 4 غطيان، انا في الاول حطيت 3، وفي الاخر لقيت هنا انا موصلتش للقوام التقيل بتاعي، فهحط هنا الغطا الرابع. الغطا الرابع عشان يديني القوام التقيل، بس كده عشان نوصل لدرجة الفازلين. الحاجات دي في البيت بتبقى بجد موفرة جدا جدا، وسعرها بيبقى بسيط فوق ما انت تتخيلي. وبره بتتباع بأتمان كبيرة قوي، بتشتري العلبة بتبقى قد العدساية وبتدفعي فيها 30 جنيه. بصي بقى انا كوباية المية عملت بيها كم قد ايه، ما شاء الله بجد بجد خطيرة. وصلت للقوام اللي الولاد عايزينه، هم عايزينها فازلين، واللي حضراتكم طالبينه مني فازلين. اهو بصي بقى تقيل ازاي. طب ناقصنا ايه كده؟ اول حاجة لازم نقيس درجة الحموضة بتاعتها، ولازم درجة الحموضة تتدرج من 5 ل7. وقلت لكم المرة اللي فاتت اي ست بيت تقدر تقيس درجة الحموضة، هي بشفتكاسة ولا حاجة محتاجة يعني فقاقة خالص. احنا هنجيب الدفتر دوت، وكل ما نيجي نقيس درجة الحموضة هناخد منه ورقة، ونبتدي نقارنها بالدرجات اللي موجودة في الدفتر. ادي الدفتر اهو. هنسحب الورقة ونبتدي نحطها في المعجون اللي احنا عاملينه. احنا عايزين الدرجة تكون من 5 ل7، بس كده هنسيبها يا دوبك 3 ثواني، ونقوم سحبينها ونقارنها ما بين ال5 وما بين ال7. لو هي وصلت لكده يبقى تمام زي الفل، دي الدرجة الجميلة بالنسبة البشرة. الحاجة التانية ان احنا عايزين نحط الريحة. قبل ما تحط الريحة او حطيتي الريحة في قلب الكوباية، هنحط هنا 2 غطا من ريحة العود، واللي كانوا طالبينها طالبين ريحة العود. هي بقى كل واحد وذوقه، انت اختاري الريحة اللي تعجبك. انا كإيمان بحب ريحة الاكاسيا، وبحبها جل مش بحبها فازلين، بس كل واحد على حسب ما هو بيحب. حطينا غطيين 2 من ريحة العود، وهنبتدي نحط هنا المكون الرئيسي التاني، أكتا سولف بي. أكتا سولف بي هنحط هنا حوالي 5 غطيان من أكتا سولف بي. هنبتدي نقلب كويس جدا كده مع الغطيين بتوع ريحة العود. وأكتا سولف بي حلاوته ان هو ايه بقى، بيثبت لك العطر ده، ويحسسك ان المخمرية ما تدهننش كده، وبجد بجد بتخليها تتشرب، يعني الجلد بيتشربها وبتبقى جميلة جدا. أكتا سولف بي مهم جدا عشان إذابة العطر، وإن هو يتجانس جدا مع المخلوط اللي انت عاملاه أيا كان العطر بقى اللي انت اخترتيه. يعني أنا في الأول لما عملت معاكم المخمرية الجل، أنا حطيت أكاسيا. اختاري بقى اللي انت عايزاه. المرة دي حطيت ريحة العود، العود الملكي زي ما هم عايزين. وبالتالي ابتدي بقى هنا كده قلبي لغاية ما توصلي للقوام بتاع الفازلين. على فكرة انا هنا وقفت ورحت جايبه الهاند بلندر ورحت ضربها ضربتين كده، القوام بقى كريمي خالص، وبقى فازلين تقيل،
واخدة بالك بدل المعلقة كده ممكن تقومي جايباها بالهاند بلندر، بتبقى جميلة وحلوة وما شاء الله بتبقى موفرة جدا جدا بجد عن ما انك تشتريها من بره. الوقت اللي إحنا فيه غالي، اللي ما كانش بيعرف حاجة بيحاول إن هو يتعلمها، وبيحاول إن هو يعملها في البيت ويوفّر فعلًا عن ما إنه يشتريها من برّه. بُصّي القوام الجميل ده كده ممكن بقى تضربيها لغاية ما توصلي للقوام بتاع الفازلين، هي already خلاص كده تمام زي الفل، أو ممكن تضربيها بالهاند بلندر ضربتين. أنا تنّيتني أضرب بالمعلقة وبعدين اديتها بالهاند بلندر كده ضربتين لغاية ما وصلت للقوام بتاع الفازلين. عبيها بقى زي ما تعبيها في اي حاجة انت عايزاها، حطي ببطرمانات صغيرة وادي للولاد وهم رايحين التمرين. الجو بيبقى حر جدا، وبعد ما ياخدوا الدش كده يحطوا ريحة العود الملكي كتير من النساء بيحبوها. بصي انا هنا هجربها لك على ايدي. انا بحب المخمرية اللي الجلد يشربها، مش هبص الاقيها كده مدهننة. لا بصي ما شاء الله تبارك الله، اكتا صلب بيه عامل شغل يعني، خلى الجلد شربها وما شاء الله ما شاء الله جميلة جدا، وبتبقى حلوة جدا جدا في الصيف. حبيبة قلبي بحبك في الله كتير. ما تنسيش لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ ايمي البسيوني. لو انت عايزة اي وصفة اكتبيلي في التعليقات زي ما طلبتوا مني كده المخمرية الفازلين، هعملها لك على طول. بجد اعمليها لبيتك، وفري في قلب البيت وما تشتريهاش بالأتمان الباهظة اللي موجودة، ان العلبة بتبقى صغنطوطة جدا وتمنها بيبقى فظيع. طب على ايه ده احنا في الصيف؟ بصي برطمان الصلصة فضي وتنشف واتملى كمان ما شاء الله، والباقي كله الولاد خدوه في قلب التمرين وهم رايحين يحطوا فيه عقبال ما يجي ياخدوا دش، وبعد كده يحطوا. حبيبة قلبي اسيبك في حفظ الله.